مو اكفكم اصلخكم صلخ بالنعال. هسه هم احد يقول لي ليش تركضون ورا النساوين؟ والله شلون تقول شرايك كل ساعة واجين. اعوذ بالله من هاي اللعبان نفس هاي الذكورية القذرة. طبعا تجي المراة تقول لك انا بدي اتنفس، وين اروح؟ اجي اكتب، اشاقه، اسولف. اذا انت محاربها بالمول، محاربها بالشارع، محاربها بالمطلع، محاربها بالدراسه، محاربها بالمطعم، وين ما تروح المرأة محاربها، بالبيت محاربها، بالكتابة. المرأة وين تولي؟ وين تروح؟ خايس ابن الخايس، انه فوقها كل هذا تجي تبتزها، فوق كل هذا تجي تبتزها ابتزاز علني وتطب بقناتها وتعرب عن اللي يعجبك وتبدي تمهد للتطبيق مالتك على مود شنو؟ تشبع فلوس براسها، ومنها طاق لك 6000 دولار هم براس.